صار لي 7 أشهر. حياتي اليومية ملل، وقت على الفاضي يعني. بننتظر ليفتح الحدود ونسافر ونستقر بس. والله الحلم اللي بحلمه يعني نخرج من هون ونستقر، وأشوف أولادي عم يشتغلوا، أولادهم في المدارس، ساعة حفيدي ضايع. لا مدرسة ولا ملعب ولا حديقة أطفال ولا شيء. عم نشرح لهم، بنقول لهم إن شاء الله بنسافر. بيقولوا بدنا بسكليت، بقول لهم ما في، يعني بسكليت منين نجيب؟ بدنا مثلا فلان شغلة منين نجيب؟ ما في شيء. والله من هالظروف يعني مفروضة علينا هي، بس بزعل، بزعل، ما بغضب يعني، بزعل لأنه أمتلك الصبر والقلب الكبير. وكله نفسياً تعبان، لأنه يعني مكره على القعدة، مو بكيفه. نحن لا نعرف شيء عن سوريا، إيش عم بصير، ما عم نسمع أبداً. مين بيموت، مين بينكمش، قرايبينا، ما في خبر والله. شعوري إنه حياتي وقفت. أنا بحياتي ما عشت اليأس ولا الملل. بس حياتي بتهمني من أجل أطفالي وأولاد أولادي.